هذه رسالة والله يا إخوانا إلى كل رجل. هذا الرجل كان زوجا أو أبا، خاصة الزوج والأب، الذي تحته امرأة متبرجة. نقول لك هذا السؤال يا أخي، ما نقول لك ستسأل بين يدي الله، والله غير ستسأل. ربي سبحانه قال وقفوهم إنهم مسؤولون. ماذا ستقول لله كي يقول لك وعلاش ما سترتش بنتك، وعلاش ما سترتش الزوجة تاعك؟ العجيب في هذا التبرج هذا، أنا نخاطب هذا الرجال، مانيش نخاطبك الدين، بالك ما عندكش دين، نخاطبك رجولة. الرجلة تقتضي أنك تستر بنتك ومرتك. رجلة خاطش حنا ربي الرجال، هذا الرجل السوية أودع فينا غيرة على العرض تاعنا والأهل تاعنا. ربي سبحانه عطاها لنا فطرة فينا. مرتي زوجة تاعي ديالي. انت هكذا فكر بالله عليك، انت يا اللي الزوجة تاعك تخدم مع الرجال، تقعد مع الرجال، متبرجة يشوفوها رجال، واش راك تحس في قلبك؟ مانيش نهضر دين، نهضر رجولة. انت كي راك قاعد في البيت، يا باش ديك نقول لك يا راجل ولا واش نقول لك، راك قاعد في البيت وبنتك خارجه رايحة تقرا، رايحة للل lycée الثانوية ولا الجامعة، لابسه لباس ضيق وشفاف وقصير، ودير العطور ودير المهم تزين روحها كامل بالسيشوار وخارجه قدامك. ما حبيتش تسقسي روحك انت وين راكي رايحة هكذا، وين باينة راح تقرا القران هذه. تسمع بك هو مكثرت على بالو صح هي رايحة لا، بصح ليمن ما سقسيتش روحك انت ليمن راهي تزين بنتي؟ ليمن بنتي ما عندها ما مزوجه ما والو، عندها بابا ويما، ليمن راكي تزيني؟ ما عندكش هذه الدر، هذه بلادينا رجله. اتقي الله عز وجل. نزيد لك حاجة لازم تعرف، بالك تولي راجل كي تسمع هذا الكلام. أباك باللي التبرج تبرج ماشي تبرج، كل حاجة هذه فائدة ربما، كل حاجة حرمها ربي سبحانه في الدنيا، كل حاجة حرمها ربي سبحانه في الدنيا أحلها لنا يوم القيامة، حلال في الجنة. حرم علينا ربي الخمر في الدنيا، حلال الخمر يوم القيامة. حرم علينا الحرير، احنا رجال، حلال الحرير يوم القيامة، لباسهم الحرير الرجال. حرم علينا أشياء كثيرة كلها مباحة في جنات النعيم سبحان الله، إلا العري حرام في الدنيا وهناك، في الدنيا حرام وهناك في جنات النعيم. مش قال الله عز وجل إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى. العري ما كاين لا في الدنيا لا في الآخرة لقبحه. وانت ما هاد الامر كاع ما يحرك فيك والو كرجل، ماشي كرجل عندك دين، كرجل بنتك لؤلؤه، الزوجة تاعك لؤلؤه. واش حاب يقول لؤلؤه؟ يعني تاعك. حنايا اليوم للاسف الشديد كاين رجال بنتو شغل la mairie بلديه، من الشعب الى الشعب، الشعب كاع يسام، الشعب كاع يشوف، الشعب كاع يتمتع، وانت تجوز عندك في شوية، راك في شوية انت. هذه هي، اتقي الله يا اخي الكريم. اذا ما كانش كاين دين كاين امر اسمه رجوله. واستر هذه المراة واستر هذا البيت لكي تنقذ نفسك من النار، لانه الذي لا يغار على عرضه ديوت، والديوت لن يدخل الجنة.